تفضل. شكرا. تفضل. شكرا. تفضل. شكرا. هذه غرفتك. هذه غرفتك. هذه غرفتك. وتلك غرفتي. وتلك غرفتي. وتلك غرفتي. كل شيء سيسير على ما يرام. كل شيء سيسير على ما يرام. كل شيء سيسير على ما يرام. سوف نرى. سوف نرى. سوف نرى. سأذهب الآن. سأذهب الآن. سأذهب الآن. إن أعطاني حقيبة المال فهذا جيد. إن أعطاني حقيبة المال فهذا جيد. إن أعطاني حقيبة المال فهذا جيد. وإن لم يعطني. وإن لم يعطني. وإن لم يعطني. وإن لم يعطني. لن يفعل. لن يفعل. لن يفعل. أنا متأكدة. أنا متأكدة. أنا متأكدة. بعد 3/4 ساعة من الآن سأتصل بك بنفسي. بعد 3/4 ساعة من الآن سأتصل بك بنفسي. بعد 3/4 ساعة من الآن سأتصل بك بنفسي. اذهب. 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 مهلا توقف. مهلا توقف. مهلا توقف. همايون. همايون. أعطني إياه. أعطني إياه. أعطني إياه. أعطيك إياه. أعطيك إياه. أعطيك إياه. هنا عندما تطلق رصاصة واحدة تتحرك كل السلطات. هنا عندما تطلق رصاصة واحدة تتحرك كل السلطات. هنا عندما تطلق رصاصة واحدة تتحرك كل السلطات. يملؤون الشوارع كالجراد. يملؤون الشوارع كالجراد. يملؤون الشوارع كالجراد. ولكن كيف؟ ولكن كيف؟ ولكن كيف؟ لا يهمني الكيف. لا يهمني الكيف. لا يهمني الكيف. اخنق. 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 دق له عنقه. دق له عنقه. دق له عنقه. غطس رأسه في الماء. غطس رأسه في الماء. غطس رأسه في الماء. ألم تقل إنك أهل لهذه المهمة؟ ألم تقل إنك أهل لهذه المهمة؟ ألم تقل إنك أهل لهذه المهمة؟ هل ما زالت حادة؟ هل ما زالت حادة؟ هل ما زالت حادة؟ أجل حادة. أجل حادة. أجل حادة. جيد إذن. جيد إذن. جيد إذن. ماذا هناك؟ إني آت. ماذا هناك؟ إني آت. ماذا هناك؟ إني آت. كيوان إلى أين تذهب؟ كيوان إلى أين تذهب؟ كيوان إلى أين تذهب؟ سآتي حالا. أحدهم بالباب. سآتي حالا. أحدهم بالباب. سآتي حالا. أحدهم بالباب.
مرحبا. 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 مرحبا، وما خطبك؟ مرحبا، وما خطبك؟ مرحبا، وما خطبك؟ قرعت الجرس مطولا. قرعت الجرس مطولا. قرعت الجرس مطولا. ما الأمر؟ ما الأمر؟ ما الأمر؟ ألديك ضيوف؟ ألديك ضيوف؟ ألديك ضيوف؟ لا أبدا، لا أبدا، لا أبدا. لدي بعض الأصدقاء، لدي بعض الأصدقاء، لدي بعض الأصدقاء. ماذا جرى ليدك؟ ماذا جرى ليدك؟ ماذا جرى ليدك؟ لا شيء مهما. لا شيء مهما. لا شيء مهما. لم تخبرني أن لديك ضيوفا. لم تخبرني أن لديك ضيوفا. لم تخبرني أن لديك ضيوفا.